صباح الخير البنات، صبحوا تربحوا بالصحة وبالسلامه وبالعافيه، بنهار جديد، بطاقة جديدة حيوية ونشاط ان شاء الله. رجعت لكم عاوتاني فيديو جديد. اليوم عاوتاني غادي نديرو لكم الكرعين مع هذا الجو بارد كيبغيو اليوم الدار. هنا درت الكرعين الحبابات ديالي، غسلتهم مزيان، غادي ندير لهم التوابل ديالهم ونرجع لكم. الغزالات ديالي هذا هما الكرعين ديالي من بعد ما درت فيهم التوابل، الربيع والثومه، شوية ديال المليحه، شوية ديال الزيت، شوية الابزار، شوية ديال السكينجبير، ضويمه ديال الزعفران، شوية ديال القرفه وشوية ديال الابزار، وغادي نخليهم يتقلاو شوية وغادي نرمي عليهم الكل. الغزالات ديالي هنا من بعد ما تقلاو معايا الكرعين ديالي رميت عليهم الحمص، شوية ديال الزبيب البصيله، شوية ديال القرفه، واحد شوية ديال السكر باش يعلكهم لينا مزيان، وغادي نروي عليهم بالماء سخون ان شاء الله. يا بسم الله، نسد عليهم حتى يطيبوا مزيان، وغادي نرجع باش نشاركهم معاكم. وكنتمنى هذا النهار الى الاعجاب ديالكم الغزالات ديالي، ما تنساونيش من الدعم ومن les likes ديالكم، ونهاركم مبارك سعيد ان شاء الله. هذا هو الغدا ديالنا المتواضع، الكرعين جاو زوينين ومعلكين وبالصحه وبالراحه، وهادو هما الشليط، هذا هو الخبيز ديالنا، ونهاركم مبارك سعيد.